exercice d'application concernant les élèves du 3e année de collège. Un exercice d'application qui يجمع لنا le programme تقريبا كله من بداية ديال les exercices ديال الميكانيك. عندنا واحد l'objet S sur une table. عطاونا la masse ديال هذا l'objet هذا S اللي هو 400 غرام وعندنا G اللي هي 10 نيوتن par kilogramme. Il vous dit donner les bilans des forces exercées sur S, sur l'objet S. Alors les bilans, une fois que vous donner les bilans des forces, أول حاجة خصنا نبينوها هي l'ensemble étudié, هي المجموعة المدروسة. Donc ensemble l'ensemble étudié هي أي حاجة تجي مور سيغ. أي حاجة كتكون مور سيغ هي l'ensemble étudié. Donc elle donner les bilans des forces exercées sur quoi? Sur S. شنو هي S؟ هو ballon S. Ensemble étudié هي ballon S. عاد دابا كنشوفوا les actions mécaniques. شحال من اكسيون ميكانيك بور توجور بدون مناقشه اي تمرين يتحط لكم اول اكسيون ميكانيك هي ديال لا غرافيتاسيون دائما كيف ما بغى يكون هذا التمرين دونك لا غرافيتاسيون توجور ديسپونيبل. عاد نشوفوا لي زاكسيون الاخرى. دونك عندنا اكسيون ديال الغرافيتاسيون الاولى هي لو بوا. وشنو اخر؟ شنو عندنا؟ الكره محطوطه على شنو؟ محطوطه على واحد لاطابل. واحد لاطابل هي طابل شنو؟ ما كتخليش الجسم اصلا يطيح لتحت. دونك كتدفعو نحو الاعلى. دونك لا فورس اللي كتدفع لينا الجسم نحو الاعلى هي ار، هي قوه الاحتكاك. دونك كتعطينا واحد لو كونتاكت باش تدفع لينا لو كور فيغ لو هو. دونك هذاك لو كونتاكت ديال لا طابل. دونك اول اكسيون exercée par quoi? Exercée par la table. Action exercée par la table. Sur quoi? Sur le corps S. هنا في التمرين الثاني قال لك بريسيزي لي زاكسيون ميكانيك اكزيرسي. هنا نديرو التمرين الاول والثاني في نفس السؤال. دونك حنا نبينو شنو هو لو تيب ديال اكسيون. عندنا شحال لو تيب ديال اكسيون؟ اكسيون دو كونتاكت لوكاليزي ولا اكسيون دو كونتاكت ريبارتي ولا اكسيون دو ا ديستانس ريبارتي. هنا الكره كتقيس لينا الطابله في نقطه في مجموعه من النقط ولا ما كتقيسش الطابله. دونك هنا كتقيس. اذا اكسيون دو كونتاكت لوكاليزي ولا ريبارتي حنا كنشوفو في نقطه واحده تقريبا. جوج نقط كيتعتبروا نقطه واحده. دونك اكسيون de contact localisé. Voilà. Ndouzo, la deuxième. La deuxième, il y a la gravitation et le poids ou la centre ou la gravité. Il y a action exercer par le poids ou la gravitation, par la gravitation sur le corps S. Préciser les actions mécaniques. Donc, j'ai dit qu'il y a 4 الجسم à distance ou la de contact. Normalement, à distance, il connaît un goal. Donc, action à distance répartie. Donc, هذا السؤال أول
et 2. Troisième question. Donnez les caractéristiques de quoi vient le cours S. Les caractéristiques. رجاء. Les caractéristiques خصنا الأستاذ خصو يشوفهم في الشكل وفي اون écriture. ماشي دير لي اون écriture تخلي الشكل خاوي. أي أكسيون أو أي كاركتيرستيك درتيها هنا يشوفها تما. Donc, troisième question. Donnez les caractéristiques du poids. Caractéristique أول حاجة هو point d'application. قال لك ديال لو بوا. لو بوا نقدر ندير هنايا بي. دو بوا. باش نديتايو باش نفرقو بين بي و ار. point d'application de point. بلون المغاير ما نديرهاش بلون هذا بلون المغاير شنو هو؟ point d'application. Le point d'application دائما كيكون هو المركز الثقل. هو لو centre de gravitation. ومركز الثقل ديال الدائرة هو المنتصف، يعني نقسموا الدائرة إلى نصفين وإلى 4. دونك هذه شكون هي؟ point de gravitation. Donc le point d'application est G. Point نقطة. Point d'application est G. هاي. ثاني حاجة كيكون axe d'application ولا droit d'action. droit d'action شنو هو؟ هنايا droit d'action كيفاش تكون عمودية. وكتمر ليا دائما كتمر ليا من جي من بوان دابليكاسيون. توجور droit d'application droit d'action كيمر ليا من البوان دابليكاسيون. توجور دائما كيمر الدروات كيمر من البوان دابليكاسيون. عيمر البوان دابليكاسيون ولا كيفاش عيمر؟ لانه ار ما كتدفعليش جسم مائل، كتدفعليا جسم افقيا. سي بون. و بي إلا مشينا تهبطنا حيدنا الطابلة ما تمشيش اون زيكزاك بي ما تهبطنيش انا. دونك يهبط ولا كيطلع في منحى افقي. دونك غنديرو واحد الاكس دابليكاسيون هو هذا واحد الاكس مستقيم كيدوز ليا من الجهه ويكون افقي. ها شنو خصني نسميه؟ نسميه كاين بزاف ديال الاسماء. نسميه الفا اولا بيتا اولا غاما اولا دلتا. اللي بغيت نسميه كاين هاد الاربعه ديال لي نوميناسيون احسن تسميو هاد لي زاكس بهاد لي نوميناسيون. انا نسميه اكس غاما. Alors شنو هي الدروات d'application؟ axe d'application ou la droite d'action c'est un axe gamma vertical qui passe par G. Voilà. Nous avons tête plutôt. Sens. Alors le sens, il يمشي يتحيد من الطابلة. لو بوا فين غيمشي؟ غيطيح تحت ولا غيطير؟ دونك إلا مشينا حيد الطابلة غيطير. يهبط نحو الأسفل. دونك لو سونس يعني كيف جي ويمشي نحو الأسفل. إذا دو جي أون با. غيبقى لنا انتونسيتي عندنا بي الدرس ديال لو بوا اي لا ماس. عندنا بي est égal à m fois g. P est égal à m fois g. La masse m il y a 400 grammes.
ما خصهاش تبقى اون غرام. الوحده العالميه راه عندنا هي الكيلوغرام، دونك كتساوي 0.4 كيلوغرام. دونك هنايا نديرو 0.4 fois 10 est égal à 4 newtons. Voilà, j'ai pu maintenant de déterminer les caractéristiques le poids. Citer les conditions d'équilibre. Donc les conditions d'équilibre, je nomme les conditions d'équilibre. Les conditions d'équilibre, on va même axe d'action ou deux sens opposés ou même intensité. On va les caractéristiques ou les conditions d'équilibre. Conditions équilibre, même axe d'action, même intensité et deux sens opposés. Voilà. Concernant la partie de la question 4, assez simple. D'abord, déduire les caractéristiques du R. Déduire les caractéristiques, même la déduire, il est déjà là, on a donné à قبل تقريبا وحده بحالها، تكون la même chose. Déduire les caractéristiques du R. Alors, pour les caractéristiques de R, le point d'application شنو هو هذاك لو كونتاكت ديال لا طابل مع لو كور هو ا، هو هذا هو ا. اكس داكسيون هو لو ميم اكس، ما نديرليش شي اكس اخر، هو لو ميم اكس اللي خدينا قبيله درتي كاما راه صيفطوا لي تعاود كاما، هو ان axe gamma vertical. قبيله قلنا il passe par G لأننا كنهضروا على لو بوا، دابا il passe par A qui passe par A. لو سونس دابا لا طابل شنو كتحاول دير الكره؟ كتهبطها نحو الاسفل وكتطلعها نحو الاعلى، كتحاول تطلعها نحو الاعلى باش ما تطيحش. دونك لو سونس de A vers le haut. De A vers le haut. Et l'intensité قبيله شحال خرجتنا 4 نيوتن، حتى هنا كتكون 4 نيوتن حيت قلنا يعني لو كور ديالنا est en équilibre. بما ان لو كور est en équilibre كيكون عندنا même intensité ou même droite d'action et deux sens opposés. هذا كان نحو الأعلى والآخر كان نحو الأسفل. Montre dans le schéma les forces appliquées. Les forces اللي هما شنو؟ R ou P. Alors عطاونا هاد l'échelle. L'échelle est 1 cm كيعطينا 2 نيوتن. وأنا قبيله شحال خرجت من نيوتن؟ قلت أن P كتساوي M fois G اللي هي 0.4 مضروبه في 10 اللي هي 4 نيوتن. انا خرجت لي 4 نيوتن، 4 نيوتن غنحطها تحت 2 نيوتن وغنشوف شحال كتخرج لي 4 مقسوم على 2 اللي هي 2 سنتيمتر. دونك هاد لي فورس اللي عندي اللي هي بي و ار غنمثلهم ب 2 سنتيمتر. Alors, التمثيل ديال لي فورس غنستعملو المسطره وكنمشي باش نمثل بي. بي غنمثلها من لو بوين دابليكاسيون ديالها اللي هي جي. بي غتمثل ليا من لو بوين دابليكاسيون اللي هي جي، غنمثلها بجوج ديال لي سنتيمتر. دونك فوالا نمثلها من هنايا من جي نحو الاسفل بجوج سنتيمتر اللي هي هذه. هذه بي و ار
من لو بوان دابليكاسيون هي ا من لو بوان دابليكاسيون نحو الاعلى 2 سنتيمتر. ما كانش اطفال حتى لهنايا. هاي نديرها بكولور ديفيرون باش تفرقوا بيناتهم. فوالا هي 2 سنتيمتر نحو الاعلى. فوالا هذا هو التمرين. ار من ا نحو الاعلى 2 سنتيمتر و بي من جي نحو الاسفل ب2 سنتيمتر. هذا التمرين اغلبيه التمارين كيكونوا بحال هكايا، اللي كيتبدل فقط لو شيما هو اللي كيتبدل. دونك عقلوا على ان اللي بينهم ضروري دير لونسومبل ايتيديي وتدير لو بوا دائما كيكون حاضر. تشوف لوطر كوتي اللي هو شنو واش عندنا الفيل دو كونيكت لي فيل، يعني خير الا كان حبل يكون تي، الا كان فورس ديال الدفع كتكون اف، الا كانت جسم كيحتكك مع السطح كيكون ار، الا كانت الجاذبيه كتكون بي. الكونديسيون ديكيليبر ولي كاركتيرستيك دي فورس. لي كاركتيرستيك كيتكتبوا في اول بغيتي تكتب كاركتيرستيك ديال بوا دير بي دو بوان وتكتب لي كاركتيرستيك ديال ار كتكتب ار دو بوان وتكتب لي كاركتيرستيك ديالها. والسلم تكون تحضروا فيه مزيان. جو vous souhaite bonne chance. نتلاقاو في ان autre vidéo ان شاء الله. تشاو تشاو.